سالو à tous ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. اليوم راح ندير معكم un dessert qui est rafraîchissant avec de la mousse de citron et morceaux d'ananas qui est super bon. تبعوا معايا la vidéo. عندي 20 سنتيلتر تاع لا كريم ليكيد، عندي هنا جو تاع 2 سيترون، 3 بياض بيض، 80 غرام تاع السكر، واحد 7 مغارف كبار، وهنا عندي 250 فروماج. درت هنايا كيري وفرomage ريجيم وفرomage ناتور ما فيهش الملح، حتى لحقتها 250. هنايا عندي لاكيف تاع واسمو تاع البيتران ولا ديرو بالباتور. درت لي 20 سنتيلتر تاوعي تاع لا كريم ليكيد. هنا تقدروا ديروا الا ما عندكمش ميزان تحكموا كاس تاع الماء اللي عندكم كامل في الدار تعمروه يجي سوا سوا، تكون بيان فرواد بارده مليح. درتها في كونجيلاتور واحد 10 مينوت وطلعتها بالباتور حتى وين طلعت هكذا ولات فيرم. رحت عبصت الفرomاج تاعي هكذا بلا فورشيت باش يولي هوموجين، ونروح نعاود ندخلو في نزيدو على لا كريم فويتي تاعنا، ونخلط لي فرomاج مع لا كريم فويتي حتى وين يندمجو مليح مع بعضاهم، تولي هكذايا بيان مونطي. نحيها ونحطها على كوتي. دوكا جو باس لي بلون دوف. عندي 3 بلون دوف، 3 بياض البيض، نطلعهم بالباتور. كي تولي لنا ديرنا هذيك الرغوه نبداو نزيدو عليها السكر على 3 مرات. هنا عندي 80 غرام تاع السكر، واحد 7 مغارف كبار. نبدا نزيد في السكر حتى تطلع لي لا مورينك تاعي تولي شايده روحها. درنا لو باك هذاك منقار تاع الوازو. ودوكا حكمت لاموس تاعي هذيك لا كريم مع الفرomاج، زدت لها لو جو تاع 2 سيترون، نقعد نزيد فيه بالعقل وندخل فيه. تانيت هنا نحطوه اون 3 فوا على 3 مرات. نقعد نزيد في لو جو سيترون تاعي بالعقل ونخلط. ودوكا نروح لاموس نديرها فوق لا مورينغ ونقعد نخلط من التحت للفوق ديليكاتمون هكذا باش ما نكسروش بياض البيض، ما نكسروش لا مورينغ تاعنا، باش تقعد لنا هذيك لا تيكستور موسوز من التحت للفوق من التحت للفوق حتى ونشوفوها اندمجت مليح. فوالا نورمالمون سي كومبري. زدت عليهم لو زيت تاع حبة قارص، ça va rajouter du goût. عندي لي بسكوي، انا هنا درت شوكولا فاني، نتوما حبيتو بسكوي اللي حبيتوه ديروه. درتو في ساكون بلاستيك وكسرتو، حبيتو تميكسيوه ميكسيوه. انا كسرتو خليتو دي غرو مورسو، خليت فيه شويه هكذا دي غرو مورسو. عندي لا كريم ديالي دي اناناس اون بواط، لو جو داناناس و لو بسكوي تاعي. حكمت لي فيغين، درت لا كوش تاع بسكوي ومن بعد سقيتو ابان بلو لو جو داناناس. قلت لكم الاناناس اللي درتها تاع لي بواط كونسيرف. انا قطعت الاناناس تاعي اون بوتي مورسو زدت فوقهم، وهنا عندي دي غرو مورسو حطيتهم في لي كوتي هكذا باش يجوني شابين، المنظر تاعهم يجي شباب. زدت عليهم لاموس تاع سيترون ومن بعد نحطها في الفريغو تبرد نص سوايع حتى الليله كامله. هي كي تبرد تولي بيان حكمه روحها هذيك لا كريم وتجي بنينه.
ومن بعد شبحتها ببرج صغير تاع قارص ولوزاز تاع القارص تاني. هاد لا كومبينيزون تاع لا موس au citron et les ananas est super bonne. اللي يحبوا القارص vous allez adorer. Vous allez régaler avec ce dessert سيوه. إذا عجبتكم لا روسيت تاع اليوم ما تنساونيش جيم كومونتير et abonner à ma chaîne. باي باي.